في هذا الصباح أيقظتني أمي باكرا حتى لا أتأخر عن موعد الدخول إلى المدرسة. سعد حيث يقرأ إن هذا النص فقرة أولى اقرأ لنا. في هذا الصباح دعوها. الصباح أيقظتني أمي باكرا حتى لا أتأخر عن موعد الدخول إلى المدرسة. جميل. من يقرأ قراءة أحسن من هذا؟ أسعد لا هاي. في هذا الصباح فهمت. أيقظتني أمي باكرا حتى لا أتأخر عن موعد الدخول إلى المدرسة. جميل جدا. إذا قلنا دائما أن النص أو الفقرة تقرأ كلمة كلمة. الذي لا يقرأها كلمة كلمة أعتبرها خاطئة، ودائما أضع أصبعي في الكلمة أنزعها عندما أقرأ. في أترك أنزع هذا هكذا نتعود دائما القراءة. مفهوم؟ أين ذهبت ليلى؟ أين ذهبت ليلى؟ طيب جميل. أين ذهبت ليلى؟ سماح عدل رشدي جيد. إذا ذهبت ليلى إلى المدرسة. إذا من يقرأ لي هذه الجملة؟ من؟ تعال عدل اقرأ لنا. فقط هاي. نعم. ذهبت ليلى إلى المدرسة. جميل. قلنا أنه ذهبت ليلى إلى المدرسة. هي عبارة عن ماذا؟ عن إذا هي عبارة عن جملة. وقلنا أن هذه الجملة تتكون من ماذا؟ جيد. إذا تتكون قلنا أنها من كلمات. الآن نعد كم من كلمة مع بعض. 1 2 3 4 كان فيها من كلمة 4. جميل جدا. إذا قلنا أنه ذهبت ليلى إلى المدرسة. الآن سوف نغير المدرسة بكلمة أخرى. من؟ زيا. ذهبت ليلى إلى السوق. ممتاز. ذهبت ليلى إلى السوق. قادر. ذهبت ليلى إلى المعلم. غازي. جملة. ذهبت. قل ذهبت. نعم عادل. ذهبت ليلى إلى منزل جدتها. ممتاز. إلى منزل. أحسنت. نعطي. ذهبت ليلى إلى المدير. محمد. نعم. ذهبت ليلى إلى المتجر. إلى المتجر. ممتاز. نتوقف هنا. الآن تابعوا مع المعلم. انظروا ماذا يفعل المعلم. تابعوا معي جيدا. انظروا ماذا سوف يفعل المعلم. الآن ماذا قام المعلم؟ حفصة ماذا قام المعلم؟ الآن قمت بتشويش هذه الجملة. من يستطيع أن يقرأ هذه المشوشة؟ شعبان. هيا لنرى إياس. لا نقرأها من هنا. هيا مشوشة. إلى مد قل دائما السكون مع فتحة.
ها جيد. إذن هي مشوشة أم مرتبة؟ مشوشة. الآن من يقوم بترتيبها؟ نعم. أي أمثال؟ دعوا أمثال، لنرى أمثال كيف تستطيع أن ترتبها لنا. أي بسرعة أمثال. دعوها لوحدها. الآن نتأكد هل هي صحيحة أم خطأ. تعالي أنفال، اقرأ لنا الجملة. هل هي ليلى نعم. إلى المدرسة. هل هي مرتبة؟ هي تفيق حرة لها. جميل جدا. الآن آدم، عاد صبورة. آدم احذف لنا ذهبت. احذف لنا ذهبت. احذفها، نحيها، ضحها. أيوة جيد. اقرأ لنا ما بقي من الجملة. اقرأ. ليلى نعم. إلى مدرسة. جميل جيد. جلس. عدل مالك سعاد. احذف لنا ليلى. اقرأ لنا ما بقي من الجملة. المدرسة. إلى المدرسة. نعم. تعالي محمد، احذف لنا إلى. ماذا بقيت يا محمد؟ مدرسة. المادة. جيد ممتاز. قوموا الآن بتقطيع هذه الكلمة مع بعض. مرة ثانية. بالأصابع. كم فيها المقطع؟ إذا فيها 5 ماذا؟ 5 مقاطع. اجمع الأيدي. أجمع الأيدي أولا يا افتحوا أذني جيدا وأسمعوا إلى هذه الكلمات. الآن استمع إلى هذه الكلمات. افتحوا أذني جيدا وركزوا فقط على الصوت الأول لكل كلمة. واضح؟ سعيد، سعيد، سمير، وسميد. لدينا كلمة سمير، سعيد، وسعيد. الآن في هذه الكلمة الثلاثة تكرر الصوت الأول. أو ما هو الصوت الأول المشترك في الكلمات الثلاثة؟ نعم سماح. إذن نعم. ما هو الصوت؟ ما هو الصوت؟ ما هو الصوت؟ إذن صوت أو الصامت. جيد. إذن الصوت المشترك في هذه الكلمات الثلاثة هو جميل جدا. عندما أقول سمكة، سمكة، نعم، أين سمعت صوت الساء هنا؟ نعم. في الأول أم في الوسط أم في الآخر؟ جيد. إذا سمعت صوت الساء في أول الكاء. جميل. الآن حزية قفي. عندما أقول عسل، عسل، أين سمعت هنا ساء؟ في وسط ماذا؟ ممتاز جيد. حفصة قفي. عندما أقول جرس، جرس، أين سمعت هنا الصوت السون هنا؟ أحسنت. إذا سمعته هنا في آخر الكلمة. جميل. الآن عندما أقول اسمع عندما أقول عندما أقول
سجد. سجد. ما هو الصوت الأول هنا في هذه الكلمة؟ عدل؟ إذن الصوت أو الصامتة؟ نعم حفصة، الصامتة؟ نعم، أو صامتة؟ جاي الصامت الس مع بعض مرة ثانية. ألاحظوا هنا كيف يخرج مرة ثالثة. جيد، ممتاز جدا. الآن أجمع الأيدي وأركز مع المعلم. أركز مع المعلم. الآن عندما أقول سماء. سماء. انتظر. أول شيء تقادر قطع لنا كلمة سماء. أقطعها. جيد. الآن تابعوا معي. لدينا كلمة سماء. سوف أقوم الآن، سوف نمحيها. أمحي المقطع س. نمحيها. سوف أمحي المقطع س. الآن أفكر ماذا يبقى من هذه الكلمة. أفكر أولا. لدينا سماء، حذفت س. مغران، ماذا يبقى لدينا؟ نعم، جيد. إذن ماذا بقي لدينا؟ جيد، أحسن. كانت لدينا سماء، حذفت المقطع س، أصبحت لدينا ماء. جميل، إذن أصبحت لدينا ماء. جيد. الآن أسمع الكلمة الثانية. أجمع الأيدي. لدينا كلمة، هذه سمعوا الكلمة. لدينا كلمة عيد. سوف نضيف المقطع س في أول كلمة. الآن تصبح كلمة ثانية. سوف تتغير هذه الكلمة. نعم سماح. سعيد. ممتاز. أصبحت ماذا؟ سعيد. كيف أصبحت؟ سعيد. كانت لدينا عيد، عندما أضفنا لها المقطع س أصبحت يا حيزية سعيد. أصبحت لدينا كلمة جديدة وهي سعيد. ممتاز. الآن انظروا معي إلى هذه الكلمة الأخيرة. لدينا كلمة انتظر يا مراد. لدينا كلمة عالم. نقطعها مع بعض. عالم. الآن انتبهوا معي مليح. الآن غادي العاء نحكم المقطع عاء، نحيه وأضع مكانه المقطع سا. إذا عندنا عالم، أغير المقطع عاء وأضع مكانه المقطع سا. من يقرأ لي هذه الكلمة؟ نعم إياد. ما هي الكلمة؟ كيف تصبح؟ ها دعوه. انظر معي إياد. لا إياد، لديك عالم، سوف نغير عاء بسا. لا دعوه. هي غير عاء. شوف تابع معي. عندك عاء هي عاء، وهذه لي وهذه من. غادي عاء نحيها وندير بلاصتها سا. يقراها لي سا. هذه لي وهذه من. يقراها سا لي من. أعيد مرة ثانية. سليم. لا أعيد. لي من. جيد. كيف أصبحت الجملة؟ أو سليم. أحسن. إذا أصبحت لدينا الكلمة سا. جميل جدا. أجمعوا الأيدي الآن.